أهلا يا شابات ويا شباب في أول حلقة من Ghost Games. بما أنه تم نزول Modern Warfare 3 مؤخرا، ولأننا كنا متحمسين لها منذ فترة طويلة، وأيضا بما أنني معجبة كبيرة بالسلسلة، فقد قررت أن يكون أول فيديو ونحكي عن طور القصة. ومن دون أي إطالة فننطلق، حيث تدور أحداث القصة بعد الجزء السابق للسلسلة، وتبدأ بهروب ماكاروف من سجن كولاك الروسي، وذلك بعد اقتحامه والهجوم عليه. ليتلقى الكابتن برايس الخبر وهو في وسط مهمة مع رفاقه، ليقرر إلغائها على الفور، وهذا يثبت مدى خطورة هذا المجال. وهنا تنتقل بنا الأحداث لفرح وهي في وسط ميناء أورساكستان، لتلتقي بمينا وتستلم حاوية تحتوي على صواريخ باليستية، لكن تتعرض لهجوم عنيف من قبل جماعة كون، وهي الجماعة التي يرأسها ماكارو، لتضطر لطلب الدعم من جماعة الظل التي يرأسها كريس. ليتضح بأن فرح تدري بخيانته لفريق الكابتن برايس، ورغم هذا الدعم التي تلقته فرح تضطر إلى الانسحاب بسبب العدد الهائل لجماعة كوني، مع ترك جهاز تعقب على صواريخ. وبعد هذا الهجوم اجتمع ماكاروف مع جيشه لإعطائه الأمر بالقيام بعدة هجمات إرهابية، وهذا فور خروجه من السجن. لتتلقى لاسول أخبار عن تجمع جماعة كوني في محطة الطاقة النووية في أورزاكستان، والتي تم هجرها بعدما تغلبت فرح على باركوف في السلاسل السابقة، فترسل فرقة 1 for 1 لينقسم الفريق إلى قسمين. برايس وغوست يستطيعون المصنع، أما عنسوب وجاز فيؤمنون المنطقة، وهذا ليمنع ماركوف من تصنيع أي مواد مشعة. وفعلا يتأكدون من أن جماعة كوني تحاول استخراج أسلحة كيميائية من المنطقة. وهناك يحتجز الكابتن برايس في المفر ويتعرض لغاز سام والذي يكاد ينهي حياته. بعدها مباشرة يذهب الفريق في مهمة جديدة، وهي تعقب الصواريخ البالستية والتي كانت في منشأة أقبية محصنة مهجورة، والتي بنيت خلال الحرب الباردة. يدخل في مواجهة مجددا مع جماعة كوني لاستعادة الصواريخ، لكن رغم نجاح الكابتن برايس وفرح إلا أن غوست وسو لم ينجحوا في إيقاف الصواريخ. لتنطلق الصواريخ المزودة برؤوس كيميائية باتجاه قاعدة أركالوف الروسية، لتعود بنا الأحداث قبل 3 ساعات من انطلاق الصاروخ، حيث تتجه لازور إلى نيكولاي لتطلب منه توصيلها إلى قاعدة أركالوف، وذلك للتسلل داخل القاعدة. لتلتقي بيوري وهو ضابط روسي ليعطيها معلومات عن ماكارو. وهنا تعود بنا الأحداث إلى لازور وهي تحاول الهرب من القاعدة بعد تعرضها للهجوم وانتشار الغاز السام. وبالنسبة لماكارو يقرر القيام بعملية إرهابية أخرى، وهي خطف طائرة روسية، وبعد الاستيلاء عليها وزرع قنابل فيها يهرب هو وفرقته، تاركين الطائرة هي وركابها يواجهون الموت. ليس هذا فقط، فبعد سقوط الطائرة يرسل مجموعة من رجاله ليترك أدلة زائفة تورط فرح وجماعتها، وهذا لكي تحتدم الأوضاع بين روسيا وأورساكستان، وبهذا عودت الحرب إليها. ورغم هذا تنجح فرح للوصول إلى مكان التحطم قبل الجيش الروسي، لتجمع كل الأدلة المزيفة ولتثبت عدم ضرورتها هي وجماعتها بالهجوم، ولتبحث أيضا عن الصندوق الأسود قبل أن يقع في أيدي جماعة كون. وفي المقر يتلقون اتصالا من البنتاغون ليتضح أنه لواء شيبارد يريد عقد صفقة مع الكابتن برايس، وهي معلومات عن من يمول ماكارو وبالتالي معرفة مكانه، وفي المقابل ينظف اسمه ويستعيد منصبه. ورغم عدم ثقة الكابتن برايس به إلى أنه يضطر للتعامل معه، وهنا تقودهم المعلومات المتحصل عليها إلى مليارديرة اسمها ميلين، والمختبئة في جزيرة معزولة ومهجورة وأيضا عالية الحراسة، مما يجعل كابتن برايس يرسل غوست وسو لاقتحام الجزيرة وجلب المعلومات عن موقع ماكارو، وذلك بمساعدة طائرة بدون طيار التي تقودها لازول. وهناك
يتمكنون من الحصول على المعلومات والتي تقودهم إلى وجهتهم التالي، وهي عبارة عن مجمع سكني مهجور أين يختبئ ماكاروف هو وجماعته. لكن ماكاروف يعلم بالهجوم الذي وقع في الجزيرة ليقرر ترك المجمع مع الإبقاء على نولا ذراعه الأيمن والذي يتم القبض عليه وأخذ معلومات من هيتم، والتي تدل على أن الجماعة في خطر لنقل شحنة إلى سجن سوريتي مهجور في سالبيري، وفورا يتجهزون لإيقاف القتل. وعند نجاحهم في المهمة يكتشفون بأن الشحنة هي عبارة عن شخص، ليتفاجأوا جميعا بأنه جنين أرشيبال والذي تم خطفه من قبل ماكاروف. وقبل أن يقرر الكابتن برايس القضاء عليه يوقفه لازويل لتتفق مع الجنرال بأن ينقذ حياته، وذلك بشرط أن يعترف بكل ما فعله في الجزء السابق، وبالفعل يفعل هذا. بعدها تصلهم أخبار من أليكس عن تجمع لقوات كوني في مدرج طائرات شمال أورزاكستان ليجتمع كل من فرح وجماعات الظل برفقة برايس وجاز. أما عن غوست وسوب يتوجهون لسد لمنع ماكاروف من تفجيره، وبالفعل ينجح كل من سوب وغوست بإبطال القنابل. أما بالنسبة للكابتن برايس ورغم نجاحه في المهمة وتفجير الطائرة التي كانت تحمل ماكاروف، إلا أنه كان متأكدا من أن ماكاروف لم ينتهي بعد، ما لم يرى ذلك بنفسه. وكما توقع ماكاروف لم يمت. ليس هذا فقط، بل تصلهم معلومات بأنه على وشك الالتقاء بهاكر في لندن والتي يتم تعقبها والحصول على حاسوبها، وذلك بعد القبض عليها. وهناك يكتشفون بأنه قام بخطف قطار مليء بالركاب مع سيطرته على شبكة القطارات وزرع عدة قنابل هناك. وهناك تدور معركة بين ماكاروف وفرقة الوان فور وان لتنتهي بنهاية حزينة، وهي موت سوب مع عدم وضوح نهاية لمصير ماكاروف. وبالرغم أنني استمتعت باللعبة، إلا أنني صراحة تفاجأت من أحداث القصة التي كانت أقل ما يقال عنها عادية جدا. وبالنسبة للنهاية بصراحة أحبطتني كثيرا، فستتعرض لعدة أحداث صادمة في طور اللعبة من دون أي تفسير لتتركك في النهاية مفتوحة مع ماكاروف الذي لم يتضح مصيره بعد. وبصراحة أجد مودرن وورفير 3 الأصلية أحسن من ناحية السرد القصصي. ويبقى هذا رأيي الشخصي، وإن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على لايك والاشتراك في القناة، ودعم